بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أيها الأحباب الكرام، هذا هو الدرس الثامن من كتاب الشمائل المحمدية للإمام الترمذي رحمه الله. قال: باب ما جاء في خف رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي بيان ما ورد في خف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأحاديث وبيان صفته. والخف معروف وهو عادة ما يصنع من الجلد. عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه أن النجاشي رضي الله عنه أهدى النبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساذجين، فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما. راوي هذا الحديث هو بريدة بن الحصيب رضي الله عنه، أسلم قبل بدر ولم يشهدها، واستعمله النبي صلى الله عليه وسلم على صدقات قومه، وسكن المدينة ثم انتقل إلى البصرة، فمات بها سنة 63 من التاريخ الهجري، وله في كتب الحديث 167 حديث. يروي هذا الصحابي 167 حديث رضي الله عنه. وهذا الحديث أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه وابن ماجه، وحسنه المحققون. والنجاشي لقب ملوك الحبشة، واسم هذا النجاشي الذي أهدى إلى النبي صلى الله عليه وسلم الخفين اسمه أصحمة على وزن 4، وقد أكرمه الله بالإسلام، ولم يرى النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه أسلم على يد الصحابة الذين هاجروا إلى الحبشة. والخف هو ما يلبس في الرجل، مصنوع من جلد رقيق، ومعنى ساذجين أي لا نقش فيهما، خفين ساذجين أي لا نقش فيهما ولا شعر عليهما. فيدل الحديث على بيان صفة خف النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان ساذجا لا نقش فيه ولا شعر عليه، وأنه عليه الصلاة والسلام قبل هدية النجاشي قبل أن يسلم، فهذه الهدية كانت منه قبل إسلامه كما أفاده المحدثون. ويستدل منه جواز المسح على الخفين في الوضوء، وقد أجمعت الأمة على ذلك، أن الخفين المصنوعين من الجلد إذا لبسهما على طهارة، يعني توضأ ثم لبسهما، فإنه يجوز له المسح عليهما يوما وليلة إن كان مقيما، و3 أيام ولياليها إن كان مسافرا. ويعتبر ابتداء الوقت لجواز المسح يعتبر من أول الحدث، يعني من أول حدث بعدما لبسهما على طهارة، وليس وقت اللبس. افهموا هذا جيدا، يعني إن كنت لبست الخفين على طهارة في وقت الظهر ثم أحدثت بعد 2 أو 3 ساعات أو عند العصر، فوقت المدة، يعني مدة المسح تبتدئ من وقت الحدث لا من وقت اللبس. عرفت؟ وإذا خلع الخفين أثناء هذه المدة انتقض مسحه، ووجب عليه غسل الرجلين إذا خلع الخفين. كذلك إذا أجنب فإنه لا بد له أن ينزع خفيه ويغسل قدميه في غسله من الجنابة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين.